الدروب شهد تقاطر سائغا حلوا عذوب، فاستلهم العلياء من نفحاته واستشفل الأدواء. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أشكر الأخوة والمشايخ القائمين على هذه الدورة المباركة، وفي الحقيقة يعني رأيت ما يسر النفس ويلفت النظر من حسن التنسيق والإبداع في الترتيب والتنظيم والمتابعة الحثيثة على حضور الطلاب، ولفت أيضا انتباهي الحضور الكثيف لهذه الدورة وهذا أولا فضل الله عز وجل، وثم بسبب ترتيب هؤلاء الثلة من المشايخ والفضلاء. نسأل الله عز وجل أن يجعل أعمالنا وأعمالهم صالحة وخالصة لله عز وجل، وأن يثيبهم وأن يزيدهم. وأنا أحث المشايخ والدعاء والعلماء إذا طولبوا بالمشاركة في هذه الدورة المباركة أن يشاركوا ولو باليسير، وأيضا من كان عنده سعة في المال هذه الدورة من أفضل ما تنفق فيه الأموال، وهو طلب العلم. وطلب العلم من أعظم الأعمال، خاصة في العصر الحاضر الذي قل فيه التفات أهل الخير، أو كثير نقول من أهل الخير عن النفقة في هذا الجانب. وهذا الجانب جانب وباب عظيم جدا، ولا يسير ولا يعني يثمر إلا بالدعم المتواصل من أهل الخير، وهذا باب مفتوح ويقل فيه المتبرعون، ففرصة أن يتبرع من كان عنده سعة في المال في الدعم والمساندة لهذه الدورة، وهي دورة السراج التي يشرف عليها الأخوة في مكتب توعية الجاليات في أبها. وأيضا من أراد أن يدعم أو يعني ينظر إلى هذه الثمرات، ينظر إلى نتاجهم وإلى ما سجلوه وإلى الحضور الذين حضروا، ويعرف مدى النفع بهذه الدورة لأهل هذه المدينة المباركة وهي أبها، بل أهل هذه الدولة كلها، هذه الدولة المباركة الدولة السعودية. صلى الله عز وجل أن يعيننا وإياهم على فعل الخير، وأن يجعل أعمالنا كلها صالحة ولوجهه خالصة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.